السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم الفيديو في أحسن الأحوال، ومرحبا بكم في قناة وصفات ناجحة. اليوم ان شاء الله غاجيكم فيديو جديد على قناتي اللي غيكون خاص بجمال البشرة، وغنهضر فيه على جوج ديال المنتجات من ماركة يوسيرين اللي معروفة بزاف في الطب التجميلي وفيها منتجات فعالة بزاف. هاد المنتجات البنات جربتهم وغادي نشارك معكم التجربة ديالي بشكل مفصل باش تكون عندكم فكرة واضحة قبل ما تشريو اي منتج. اول حاجة غنهضروا على الكريم الليلي المضاد للتجاعيد، ومن بعد نمشيو لواقي الشمس SPF 50+ اللي حتى هو كيلعب دور في محاربة الشيخوخة. بالنسبة للمنتج الاول الكريم الليلي من ماركة يوسيرين، هذا الكريم موجه لجميع انواع البشرة، يعني كما كانت تكون البشرة ديالك غتستعمليه، خصوصا الناس اللي بدات كتلاحظ علامات تقدم في السن، كيكون عندها ترهل، تجاعيد، فقدان النضارة، وكيبداو يبانوا فيها حتى les taches. فيه حمض الهيرونينيك اللي معروف بقدره ديالو على ترطيب البشرة وملء التجاعيد من الداخل، يعني فاش كديري كتحسي بوجهك ولا مجبد من السيمانة الاولى. هو صراحة الثمن ديالو غالي شوية، mais زوين زوين بزاف البنات، كونوا اكيدين اللي جربوه غادي يشكروني عليه. المهم فيه thiamidol وهنا مربط الفرس، هذا المكون كيساعد بزاف على تقليل البقع الداكنة اللي كتبان مع الوقت وكيخلي البشرة موحدة اللون. وفيه حتى مركبات ديال مرونة البشرة بحال acrétine اللي كيعزز لنا انتاج الكولاجين، وراكم كعارفين الكولاجين هو اللي كيخلي لنا البشرة ديما مشدودة. بالنسبة للعلامة ديالو باش تعرفوا راه d'origine، كتكون هذيك العلامة في la boîte ديالو. وبالنسبة للبواطه كتجي لنا على هذا الشكل، فيها 50 ml. هادو بلا مش. بالنسبة لطريقه الاستعمال، كل ليلة البشرة نظيفة وجافه، يعني كتغسلي وجهك وكتنشفيه، كتاخدي كمية صغيرة وكتوزعيه على الوجه والعنق باش ما يكونش عندنا تفاوت بين الوجه والرقبة. كتاخدي كمية صغيرة وكتوزعيها، ما كيحتاجش كثير، غير شوية وكتلاحظي الفرق في الملمس والترطيب. وكونوا اكيدين البنات من السيمانة الاولى كيبان l'effet ديالو. بالنسبة للبنات الحجم ديالو فيه 50 ml، يعني شي حاجة اللي صغيرة، ولكن كما قلت لكم كتستعملوا غير كمية صغيرة بزاف. من السيمانة الاولى كتبان النتيجة، وحتى الخطوط الرفيعة تتبدا تبان لك شوية بشوية مرطبه، شوية بشوية ما كتبقاش واضحة بحال قبل. والريحه ديالو خفيفة، تركيبه الكريم حتى هي خفيفة وكتخلينا البشرة دغيا دغيا بطريقة سريعة. المهم هذا هو la structure ديالو، la texture ديالو عفوا. هذا كان المنتج الاول البنات. دابا غادي ندوزو ان شاء الله المنتج الثاني اللي هو من ماركة ديال يوسيرين، protection ضد اشعه الشمس ال SPF 50+. هذا المنتج هو اكثر من واقي الشمس، حتى هو كينتج لينا الكولاجين وحتى هو anti-âge بطريقة ديالو. فيه ال SPF 50، يعني كيوفر حماية قوية من اشعه الشمس فوق البنفسجية ال UVA او ال UVB. كيتوفر لنا على تكنولوجيا عالية اللي كتزيد تحمي من الضوء الازرق اللي كيأثر حتى هو على البشرة وكيعمل الشيخوخة، يعني حتى الاشعة والشمس وداكشي راه كيلعبوا لنا حتى هما على البشرة وكيديروا لنا حتى هما دوك les cernes اللي رقاقين. المهم مناسب بزاف اللي عندهم بشره حساسة، ما كيهيج وما فيه لا عطر ولا كحول، ما كيديرش طبقه بيضاء على البشرة وما كيسدش المسام. طريقه الاستعمال ديالو البنات، كل صباح قبل ما تخرجي ب 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة. الا كنتي خارجه بزاف او في الشمس بزاف خصك تعاودي تطبقيه كل ساعتين. المهم كنطبقوه قبل ما نخرجوا ب 15 دقيقة و 20 دقيقة كما قلت لكم. ولا كنتي خارجه بزاف يعني كتطلي في الشمس كتعاوديه كل ساعتين. ممكن ديريه تحت المكياج بلا مشاكل، ما كيبقاش لامع وما كيدير لينا حتى تهيج للبشره. زوين بزاف، يعني هاد المجموعة متكاملة مع بعضياتها، بجوجهم anti-âge وبجوجهم كيديروا لنا نفس l'effet. المهم بالنسبة للتجربه ديالي منين بديت نستعملو مع الكريم الليلي لاحظت الفرق في نضاره البشرة، وحتى البقع الجديدة ما بقاتش كتبان، يعني فعال، كتحسي انه كيشد النتائج ديالو، كيشد البشرة والنتائج اللي كتخدمي عليها بالليل. كتعطي واحد l'effet اللي زوين بزاف. المهم خلاصه الفيديو البنات، الكريم الليلي كيعالج، كيرطب وكيجدد لينا البشرة بطريقة زوينة بزاف، وواقي الشمس كيكمل لينا المهمة وكيحمي لنا البشرة من العوامل الخارجية اللي كتخسر لنا البشرة ديالنا. هذا الروتين اليومي البسيط، كريم الليل plus كريم النهار، كافي باش تبداي تحسي بتغير بلا تعقيد، ومنتجات طبية معروفه، يعني ما تخافي منها من والو. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم البنات، نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم. قولوا لي في الكومنتات واش جربتوا شي منتج من يوسيرين، واش باغيين فيديوهات على روتينات كاملة البشرة حسب كل نوع. وما تنساوش ال like، ال abonner للقناه، وبارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم وحباباتكم باش تعم الفائده. المهم نشوفكم في فيديو جديد، وما تنساوش تشاركوا الفيديو. ايوا، ونتمنى الفيديو تاع اليوم ينال الاعجاب ديالكم البنات، وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.